نزل فلوق جديد، روحوا تشوفوه من احلى فلوقات ان شاء الله. يوم ميلاد يوسف. ايمان ليش جبتينا هنا؟ تحب الاسواق المفتوحه اللي زي كذا؟ طب طلع جوالات صور دحين. هذا بامكن، ايوه بيبيع بامكنز عشان هالوين. نطيتي في البحر دحين بعطيكي 100 ريال. بمزح. لا بيسبحوا بعيد من الشاطئ ما شاء الله، المويه باردة كمان. كيف كان يوسف؟ ها؟ ماني سامعك صراحة. كيف كان؟ سريع ولا بطيء؟ بطيء. على غروب الشمس على البحر ما شاء الله، من زمان ما شفت غروب الشمس على البحر. تجربة جميلة، والعيال هناك يدوروا على أصداف.